عليكم، عيد مبارك سعيد. معكم مدام العراقي، نتمنى لكم تكونوا بصحة جيدة. من بعد ما درت واحد لا فيديو على تكنيك دو بريز دو رونديفو بوغ سون دابيل، اتصلوا بيا بعض الناس وطلبوا مني نديروا دي فيديو على التكنيك دو فونت تو. بون افون دو بارلي دي تكنيك دو فونت، اليوم باغيه نعطي واحد لي بوين اللي خص يكون عند لا بيرسون pour qu'il puisse déjà vendre, pour être un bon commercial. Déjà, la prospection, que ce soit téléphonique ou une prospection physique, c'est pas une chose qui est facile. خاصك يكون عندك بزاف ديال المؤهلات تكون فيك باش عاد يمكن لك اليوم نعطيناك لي تكنيك تقدر تابليكيهم، ولكن الا ما كانش عندك انت ديك المؤهلات اصلا، بعد لا نعطوك بزاف ديال لي تكنيك، بعد لا نقريوك بزاف ديال لي تكنيك ونديك بزاف ديال لي فورماسيون، ما غتكونش او توب. اي جيماجين لا بيرسون اللي كيطلب مني هاد لانفورماسيون سي كيلكان اللي يمكن متعثر اليوم في هاد القضيه هذه، يمكن يكون هو تيطمح يوصل لواحد لو نيفو يكون ان ميور فوندور. ملي كنقولوا يكون ان ميور فوندور، اون بو با اتر فوندور تو سول، راه حنا اوني فوندور فواحد ليكيب، اوني فوندور فواحد لو مارشي، اوني فوندور فواحد لونفيرونمون. داكور، يعني خاصك اول حاجه تخمم فيها باش تكون ان بون فوندور ولا تكون هي متبع هادشي ديال لا فونت، خاصك تكون امبيسيو. لا بروميير دي شوز هي لامبيسيون، تكون عندك واحد التطلعات ان تكون عندك اون فورت انفي دو ريوسيت، يعني تكون باغي تمشي في هذا لو دومين. اي دومين كديرو باغ امور، اي دومين كديرو عندك لامبيسيون بان تمشي فيه الاحسن، راك غادي تنجح فيه. ولكن انت تديروه هي بوغ باستون ولا تديرو باسكو يا كو سا، سوا سور راه غيمكنلكش غدير لا بارتيكولاريتي. باش غدير لا بارتيكولاريتي خصك تخدم على واحد لو بوين اسونسيال هي لامبيسيون، داكور، باش توصل لواحد لو نيفو ديبانويسمون. ان ملي كيكون عندنا واحد لامبيسيون تنكونوا ايبانوي، اون في لا شوز افيك امور وتنكونوا فرحانين وناشطين. اذا اول بوين خصو يكون فيك هو امبيسيو. تنقول تري بيان انا اليوم دخلت نكون ان كوميرسيال سون دابيل ولا في نيمبورت كي سوسيتي، ولا نكون كوميرسيال ديال اون مارك ديالي. غدا وبعد غدا بغيت نكون شيف ديكيب، بغيت نكون ان ريسبونسابل، بغيت نكون ان ديريكتور داكتيفيتي، بغيت نكون جو فو ايفولوي في هذاك لو سيكتور ديالي، ولا بديت ان بوين ان نوصل لو سومي دو ليشيل، ما نبقاش كنتعثر في لي بروميي با. اذا لا كنتي امبيسيو وكتحط التطلعات بين عينيك، كدير لي ما اي لي بي بو اريفي. ولكن ملي كنديروا لي ما اي لي بي ما كنديروهمش اعتباطيين، تنديروها وحنا حاطين دي زوبجيكتيف قدامنا وكنديروها وحنا اوني اليكوت، كنديروها حنا كنبغيو نتعلموا بزاف ديال الحوايج. خصك تعرف بور ات كوميرسيال راه بارمي لي شوز اللي خصهم يكونوا فيك. لا دوزيام دي شوز هي ملي كنعطيك هاد لي بوين، با فورسيمون لي بوين 1 2 3 4 5، يمكن لك 1 ابري سي 4 كون فو فولي. ليسونسيال كلكو بوين que je vous énumère. Un point essentiel هي savoir poser les questions. Comment poser les questions et combien les poser. Quand poser les questions et qu'est-ce qu'on va faire de ces questions. On a posé les questions telles mbed, ça reste des questions dans l'air, non, mais c'est proche dans le vent. Dès que les questions, comment les convertir en notre faveur, on met des points de réponse le client. Aujourd'hui un bon commercial هو اللي كيقدر يجيب l'information عند le client lui-même, parce que هذاك le client راه il cache بزاف الحوايج عنده، سواء كان يا اما تيقول تعبر عليهم يدوفين اكسبليسيت، يا اما ما قادرش يعبر عليهم، يا اما يدوفين امبليسيت، يعني سي اتوا دو لي ديكوفرير دو لي ريسورتير، ولا كاريمون ما عايقش بهم كاع، ما عارفش راسو حتى شنو بغا. ا ترافير دي كيسيون tu relèves des choses اللي هو انكونسيون، c'est des besoins inconscients اللي هو ما عايقش حتى بهم. اذا انت tu dois savoir poser les bonnes questions. et هنا تنرجعوا لي type de questions. on a les questions ouvertes, on a les questions fermées, on a les questions alternatives, on a les questions miroirs. Il y a pas mal de questions. Je ne vais pas vous tracasser la tête باش vous faire apprendre beaucoup de types de questions. ولكن كاين des questions اللي خصنا نكونوا عارفينهم. ملي كنكونوا مع un client pour la première fois, on doit jamais poser une question fermée. On doit laisser la personne s'exprimer. On doit laisser la personne s'exprimer via les questions
اوفرت اوبن كويشن، يعني خصك تعطيه اسئله اللي يمكن له يعبر فيهم. بحال دابا شنو رايك في هذه، شنو كتظن في هذه، شنو كتحب اللي درنا لك هذه، يعني كتعطيه واحد المجال، واحد المساحه فاش يعبر، باش هو ملي كيعبر تيرتاح وكيعود لك دي شوز. انت ملي كيعبر فينالمون راه كتاخذ منه كيلكو زيليمون اللي هما غتبازا عليهم من بعد الكور ديال الديسكور ديالك ولا ديال لا بروسبكسيون ديالك ولا لا كان ان سكريبت ولا كيلكو سوا، تتبازا عليهم باش تبوزي دوت كيستيون qui peuvent être fermées où la réponse là c'est un oui ou non, parce qu'on va pas laisser le client s'exprimer tout le temps parce qu'on n'a pas de temps, tout le temps est pour nous, le temps il est pour d'autres clients et le temps c'est de l'argent, et l'argent خاصنا نربحوها ونربحو الشركه باش نماركيو دي بوين. اذا تما كنعرفوا واش نديرو دي كيسيون فيرمي، سا فو دير لو الكليون فوقاش نحطوا لا كيسيون او دوا ريبوندر وي او نو، او بيان كيسيون التيرناتيف اللي كنعطيوه لو شوا بيض ولا كحل. من بعد عندنا بزاف ديال لي كولور فينالمون كنعرفوا فوقاش نغيتريسيو ديك لو شوا ديالو ونجعلو اي دوا شوازير اونتر دو كولور، ولا لا كان بريز دو رونديفو ان تايمين 8 الصباح ولا 10 ما بقاش عليه 8 10 12 ودايره له الكالندر كله قدامه. وكاين دي كيسيون ميغوار اللي تنعبر تنبروجيكتي له نفسه بحال في ميغوار اللي كيبدا يشوف ديك الحاله راها منطبقه عليه. كيمكننا نديرو واحد لا فيديو خاصه بهاد لي تيب دو كيسيون ونالارجيهم. معناتها حنا كنشوفوا المهم ديالنا اوجوردي هو نشوفوا لي كاليتي اللي خصك تكون فيك باش نهضروا عليك ككوميرسيال. عاد من بعد اون فا بارلي دو تكنيك. داكو هضرنا على الاولى نهضروا بان قلنا خصنا تكون اون بيرسون امبيسيوز، يكون عندك تطلعات، اون بيرسون اللي كتعرف تسال، واون بيرسون اللي كي سونطري سور لوتر. يعني اون بيرسون كي سونطري سور لوتر سي اون بيرسون اللي عنده لو سونس دو ليكوت، تيبغي يسمع الاخر، تيبغي يعرف سكي سباس اوتور دو لوي، يعرف لي كليون. اللي كيدي كليون كي بارل دو مارشي، كيدي مارشي تيهضر على الماركتينغ، تيهضر على لا كومونيكاسيون، تيهضر على لونطوراج. اذا خصك يكون الاولويه ديالكم بين الاولويات اللي خصها تكون فيك هو لوطخ الاخر. خصك تعرفوا لانك انت فينالمون tu vas pas vendre les diables, tu vas vendre à des personnes, que ça soit des personnes physiques ou la morale, des entreprises ou des particuliers. L'essentiel que aujourd'hui l'Intina qu'a proposé واحد l'article, واحد le service. اذا tu dois être comment dire centré sur l'autre, et ça veut dire tu dois être personne اللي عنده l'écoute. اذا l'écoute مع le questionnement c'est deux choses اللي ما كيتفرقوش، لان à quoi ça sert que je te pose les bonnes questions et j'écoute pas ta réponse. اذا لي كيسيون ديالي مشاو في الهواء، حيت ديك لي كيسيون وانت كتعطيني لا ريبونس. اذا هنا جو دوا كونفيرتير داكشي كله اون ارغيومونتير، تنعطي واحد لارغيومونتير باش كنوضح لك، باش كنقنعك، باش كنبين لك المزايا، او ميم طون تيصلح لي ديك ليكوت بريتمون دوبجيكسيون، لان انت ما راكش جاي عندي مبنج، راك لازم شي حاجه غتعجبك وما غتعجبكش، وانا معاك على القبيحه والمليحه حتى نوصلوا للنتيجه المهمه. ان بون كوميرسيال يدوا اتر اورغانيزي، يكون منظم بزاف د الحوايج، منظم في الوقت ديالو، منظم في لي بريوريتي ديالو باش غيبداو من غيعيط، ويكون عنده ان كالندري بيان اورغانيزي. لان كنبدا بورتفوي اليوم عندي فيه اون سول كارت فيزيت ان سول كليون، ديك الكليان تيجيب لي كليان كنعيط بزاف د الناس، واحد واجبني طلب مني نصيفط له شي حاجه وغادي نصيفطها له، خصني ندير اون نوت بان خصني نصيفط له ان تروك ا رومبلير بوتيت اون دوكيومونطاسيون او اوتر. كيمكن يكون ديك لو كليون ما كاينش وخصني ندير ان رابيل، يمكن يكون ان رابيل بيرسو، ماشي ما كاينش ça veut dire un rappel perso, ça veut dire que j'ai eu la personne, je lui ai expliqué, il m'a dit Anna je peux conclure avec vous par exemple demain à midi là كانت لا كارت ما عندوش ولا كانت سي اون فونت ديريكت، غادي يخصو لا كارت ويقول لي 16 شيفر ديال لا كارت والبنكير ديالو والكريبتوغرام وهادشي كله. دون سو كا تندير ان رابيل بيرسو، كنعرف واش سي اون رولانس، جو رولانس لا بيرسون ولا تنعرف ننظم ديك البورتفوي ديالي من كليونتي، تنظم وقتي. الا كانت عندي لا بروسبكسيون فيها لا فيزيت كليونتيل تنعرف شكون فيزيتي وتنعرف ننظم بزاف ديال الحوايج. اذا اون بيرسون كي اورغانيزي راه في لو بو ديال ات ان بون كوميرسيال. سي تو في ات ان بون كوميرسيال كومو كندي حنا مفروح ما عارفه كتبقى تقلب في ورقك واش هذا عيط له واش ما عيطلوش، شنو قال لي وشنو قلت له، كنضرب على راسي يمكن نعيط له نقول لك فو مافي ديجا ابلي وي جو سوي ديجا فوت كليون، راه حشومه حتى المعوده. دون سو كا تو بير اون كريديبيليتي. اذا
هادو لي بوين باش هما تيعلموك تكون عندك دي تكنيك دو فونت. كاين واحد لو بوين اخر هي يفو سونتريني. دائما نعطي المثال بالعداء. العداء راه ما تينعش وينوض ويلقى راسو تيجري 3000 متر، ما تينعش وينوض تلقى عنده لياقه البدنيه، ما تينعش وينوض ويلقى عنده شاد واحد جو نسي با واحد الميداليه ذهبيه ولا نحاسيه ولا برونزيه ولا عالميه. ليسونسيال متوج. بالعكس هذاك التتويج ديالو تيجي ابري واحد المسار ديال العمل، واحد المسار ديال المثابره، غنرجعوا لها لا بيرسيفيرونس، واحد المسار ديال العثرات، وكتنجح في ديك العثرات وتدير تو بروغريس حتى في لي زيفور ديالك. اليوم جريت 100 متر، غدا 200، وانا غادي وانا كنبيرفكسيوني وكنتعلم من لي زيشيك ديالي، لان سي ان با فيغ لا ريوسيت. خاصك تعرف بان اليوم الا كنتي تو تونطرين بحال هذا العداء، يعني اليوم جو مونطرين على واحد لا تكنيك ما تمشاتليش، جو شارج اون اوت، نسمع شنو كيتقال لي، نكون اليكوت دو لا هيرارشي دي جون اوتور دو موا، اللي وعاوتاني الناس اللي فاتوك في الحرفه كما تيقولوا لنا الزمان، اللي سبقك في ليله سبقك بحيله. وهذا المثل هذا خصو يكون عندك معلقو عندك دائما حجاب عندك، لان افيكتيفمون اللي سبقك في شي حرفه راه عارف لي شوز ديالها، تاخذ منه على الاقل كلكو بوين اللي يقدروا يوضحوا لك الامور. ان اوتر بوين مهم هو ان تكون عندك لا رابيديتي اي لا رياكتيفيتي، تكون رابيد في لاكسيون ديالك، لان هذاك كومون دي لو طون اي دو لارجون. ماشي بشويه عليا دابا نمشي عنده، ايوا هي بشويه عليك، خليك جالس انت. الا مشيتي نشا انت غيمشيو بزاف الناس، الا ما مشاوش ديك بزاف الناس هذاك غادي يمكن يفا شيرشي ايور، يفا بارتير لهذاك. يمكن ما يكونش عندك سكند تشانس باش تشوف ديك السيد ولا باش تمشي عنده ولا باش يجي عندك. ليسونسيال الا كنتي اورغانيزي غادي تكون رابيد و افيكاس، رابيد في لا ريشيرش دو لا كليونتيل، رابيد في ليتابليسمون ديال واحد سميتو كما tu vas établir ديك لاجندا ديالك شنو فيها وشنو غتمشي اليوم وشنو غدير، ورابيد في الجواب ديالك. لو كليون ملي تيبغي اون ريبونس il va pas on va pas à chaque fois le faire patienter au téléphone. Attends, je reviens vers la direction pour vous trouver une solution. Alors pourquoi vous êtes là? الا كانوا دي كا ان بو سبيسيال. داكور. الاسباب بلاتي هنا غنجي عندك، انا غنقول لك جو في تو دوني لا ريبونس، سي بون تو بير اون كريديبيليتي. لا رياكتيفيتي كتكون رياكتيف، كتكون موجد، اللي كنقولوا على القرص قال لك تقول له، يعني كتكون موجد. الا كان دي زوبجيكسيون موجد لهم تريتمون دوبجيكسيون. الا قال لي باغ اكزومبل جو نو سوي با انتريسي بار رابور ا كوا مسيو، انا aujourd'hui je vous ai rien encore expliqué, laissez-moi juste le temps de vous expliquer, après vous allez exprimer votre intérêt. Et خصك تكون عارف. لا قال لك انا j'ai tout ce qu'il faut, je sais très bien monsieur que vous avez ce qu'il faut, que vous n'avez pas attendu mon appel pour être équipé. Non, je dois avoir l'accord de madame, est-ce que c'est elle qui gère ou là c'est vous. l'essentiel خصك تلقى دائما الجواب لاي كاستيون، ما تحاولش دير ان كرو. لو كليون اعدى حاجه عنده هو ملي دير ديك لو سيلونس بلون. quand tu mets un grand blanc ça veut dire tu te mets en doute. ما نبغيوش ديك الكليون يقول لك monsieur est-ce que vous êtes là, vous êtes toujours là, est-ce que vous m'écoutez. تولي هو en position de force وانت en position de faiblesse. كيفاش باش تهضر لي على التكنيك دو فونت، كيفاش تهضر لي على انك ان بون كوميرسيال ولا كاع غير ان كوميرسيال ولا ان ديبيتون وانت مازال لا راسك ما دايرش واحد لو سافوار اتر اللي يمكن لك تواجه به. الحلبه هذه راه حلبه عندك فيها ناس اللي هما دي كليون، عندك فيها دوت كوميرسيو كي بوف ماركي لو بوين عليك، ومن بعد غنرجعوا بان راه حنا وي هاف تو ورك اون تيم، نكونوا حنا كنخدموا اون ايكيب. دائما يفو الي على رونكونتر دي جون، الي على رونكونتر دي زوتر. جو نسي با لا كان دي فوار اي دي صالون نمشي لهم نعرف شنو كاين فيهم، الا كان دي رونكونتر دي روتروفاي نمشي لهم، نسول انا على الكليان، نسول كنبين لانتيغي. ملي كنبين لانتيغي لو كليون ولي شوز تعرفني بانني جو سوي اجور. نعطيك مثال، دابا كتمشي عند شي طبيب اشاك فوا كتسوليه كتلقاه راه مشى لواحد سيمينار في فرنسا، عاد جا سيمينار في بلجيكا، كتقول هذا راه كومون دي اون انجلي ابتيد updated. Updated, ça veut dire que c'est une personne qui est à jour. Et une personne qui est à jour, ça veut dire, comment on dit updated, ça veut dire نثق فيه. يعني ماشي ما تيبقاش هو طبيب هو واقف في دوليبران، يعني راه عارف بزاف الحوايج، كيعرف التطورات ديال ان فيت لورغانيزاسيون مونديال دو سونتي تو. وهذه القضيه هذه كتنطلق على حتى تنطبق حتى على لو كوميرسيال. خصك
تكون الا بغيتي تكون ان بون كوميرسيال يكون تو ام لو ريلاسيونيل، تخصك العلاقات. ما يمكنكش تكون منطوي على نفسك تو نيم با لي جون وكتحشم ولا تيميد ولا حشومي ولا ما عندكش مع الناس ولا منفخ ولا عاجبك راسك ولا قال لي نقول له ولا هذاك ما عاجبنيش كيجيني عرقان ما ندويش مع داك السيد ما لابسش مزيان. انا كنبغي نتريتي مع الناس ما نتريتيش معاه في جو سي با في الزريبه نتريتي معاه في البيرو. اتونسيون خاصك كل خدمه وعندها تيبولوجي ديالها. راه كاين لي زانجينيور اغرونوم تيمشيو للارض والفلاحه والارض هي كل شيء، هي التراب، هي حنا وحنا من التراب. اذا عمرك ما تكبر على شي حد وانت حاجتك فيه. ما نقولوش هاد القضيه ما تنحملش ما تكبرش على حاجتك فيه تولي بحال اون بيرسون اوبورتونيست. ولا كنتي ان بون كوميرسيال خصك تعطي قيمه لكل شيء. عطيتي قيمه لكل شيء يعني تثق في نفسك باش راح واحد الغوتور دو ميداي كيرجع لك ان روفير دو ميداي. سا فو دير حتى ديك الناس راهما غيثيقوا فيك، لان كيما انت راك ميغوار، كيما بينتي للكليان راه غيبين لك. احترمتيه غيحترمك، قللتي له الاداب غادي يعطيك علاش كدور. وانت طون انتيري هو ديفولوي دو غرامبي دو غاني اون طون دو غاني اون افيكاسيتي دو غاني اون ارجون، نون با غادي تدخل في مشاكل وفي صراعات وفي قال لي نقول لك. pour être un bon commercial il faut être persévérante. تثابر، ندير هادي وندير الاخرى اليوم وندير غدا ونكون اون بيرسون ديتيرميني. ملي كنكون اون بيرسون ديتيرميني حتى جو غان اون كونفيونس بالنسبه لو كليون. لو كليون تيولي تايق فيا واثق فيا، تيقول هذا الكوميرسيال معقول عنده كلمه وحده. ملي كيقول لي غادي نجيب لانفورماسيون تيجيبها لي ولا عطاني شي حاجه جو لو كخوا. il te croit sur parole من لا فاصون من لو ديسكور ديالك. لان لا كنتي انت في لا كومونيكاسيون ديالك كتزرب على الكليان بزاف كتهضر ما تعطيش مساحه كتسمى tu lui casses la tête tu gonfles la tête ديالو تيولي عيط بالشرع خصو يخرج. on n'a pas besoin de cette personne. الا كنتي كتهضر وهو كيهضر en même temps يعني tu n'as pas le sens de l'écoute. راه النص راه يمكن قال لك اون انفورماسيون بيرتينونت، اون انفورماسيون اللي عليها غتبازا في الارغيومونتير ديالك وانت ضيعتيها لانك انسان معنتت وتيخصك كلمتك هي تنزل. راك ما صالحش تكون كوميرسيال. لكن انت عندك 10 الصباح بحال 8 الصباح بحال 6 العشيه الله يجيب الصحه والسلامه، راك ما صالحش تكون كوميرسيال. الا كنتي ما كتبعش شنو واقع في لو مارشي ولي شونجمون وشنو واقع في لا كونجونكتور اون جينيرال، راك ما صالحش تكون كوميرسيال. الا كنتي تو ني با سيريو، لا كنتي اون بيرسون ما عندكش لا ريغور، ما عندكش النظام وما عندكش لو سيريو وما عندكش المعقول، راك تو ني با ان بون كوميرسيال. ولا كنتي انسان تتبغي تخدم بوحدك يعني تو ترافاي هي بوحدك، راه تو نو بو با ايت كوميرسيال. لان خصني اليوم نجيب لانفورماسيون ونتعلم ونسول. ملي كنتعلم تنسول. الا كنت مثلا في ان سون دابيل تنشوف لا هيرارشي ديالي. الا كنت بوحدي داير اون مارك ولا شي حاجه تنشوف لي كونكورون حتى بعاد عليا، تنشوف لو مارشي كنسمعو تنكون اليكوت جو بوز دي كيسيون. تيكون عندي كوموندي بالعربيه الراس صغير، الراس الحنين ولا الراس صغير تيوصل. واللي معنتت وعاجبو راسو حاس براسو راه تو نو بو با. لان راه لو كليون مني تيحس بان ان كوميرسيال تيربح عليه ان بوان طلع عليه راه ما غياخدش ولو يكون الي انتريسي. لان اون فوا انا مني وجبت ندخل انا غير ان ماغازان ونحس. وهاد القضيه هذه انا كان كنعيشها. فحال دابا تمشي لان مول وكتمشي كتدخل باغ اكزومبل هي شي الماغازان وكتلقى شي بنت يمكن ما غنعيبش يمكن ما عندهاش شي نيفو انتيليكتويال، يمكن واحد سامبل كوميرسيال، يمكن حتى المستوى الاجتماعي الثقافي والطبقي اللي هي عايشه معاه فيه ماشي هو كاع ديال ديك لا بوتيك. باغ اكزومبل كتبيع اون بوتيك دو مارك وهي فوندوز وهي في الواقع يمكن عمرها ما لبست ديك لا مارك ولا عرفت حتى سميتها، ولكن لا شونس عطاتها انها تكون تما و الي بيان بي. اون فوا تتولي في ديك لا مارك تتولي بحال لابسه لا كاسكيت ديال مولات المحل، بحال هي مولات لا مارك، هي ايف سان لورون اون لوي ميم داكور. وكتولي كتشوف الناس من الفوق لتحت. الوغ لا شتيتي ايف سان لورون الكرياتور اون لوي ميم كتلقى سي اون بيرسون سامبا لان ما وصل لديك لا مارك الا راه عارف يتعامل وعنده علاقات وعارف يسمع وطاح وعارف يجيري لا كونكورونس. وكتلقى كتطلعك وتهبطك وابين ال te parle ou elle n'est pas intéressée si tu ne veux pas acheter, sois sûr et tu ne vas plus remettre les pieds. يمكن انت راك احسن منها بزاف ديال الحوايج حيت هي شافتك وبنات عليك واحد الحكم مسبق. اذا بوغ ات ان بون كوميرسيال عمرك ما
تدخل شخصيتك ونفسك في الآخر. عمرك ما تاخذ أحكام مسبقة على الإنسان. وهنا سورتو هاد النصيحة تنعطيها لا بيرسون اللي كيمشي عند تيجي عنده شي حد ولا المهم ان تروك فيزيك ولا غتمشي عنده ولا غيجي عندك تشوف باغ اكزومبل اون بيرسون كي ني با جو سي با ابي او توب فيستيمونتير ديالو ماشي او توب كتقول صافي هذا ماشي كيشاي داكوغ. كتشوف شي واحد مزوز كتقول هذا غنمشيو غنتعامل مع هذا اكثر باسكو غادي يكون عندي لا مارج ديالي بينيفيسير ديالي كبيره لان عندي واحد البينيفيس على الفونت ما نضيعش وقتي مع الاخر. يمكن هذاك اللي جايب صباط مشيك والزاز والطالون والنضاضر والعطير يمكن يكون راه عنده ان ديكوفر كبير في البنكه ويمكن يكون ما عندوش حتى باش يشري ديك لارتيكل اللي انت اوجوردي تو لي بريزونت. يمكن يكون هذاك السيده اللي اوجوردي جايه عندك لابسه n'importe comment يمكن elle était pressée يمكن سي sa façon de s'habiller يمكن اوكي يمكن تشري من عندك المحل كله وتشرك انت والمحل. اذا اليوم ما عمرك ما تحكم على الشكل والمظهر ديال الانسان هو اللي يعطيك. نعطيك اكزامبل اخر بور لي اجونس دو فواياج. كيمكن ندخل مع باغ اكزامبل تدخل عندك مرا عندها 70 عام وتقول لها شنو هي لا ديستيناسيون اللي باغيه تقول لك اسكو بوفي مو مونطري شي حاجه ديال ليتي. انت غتقول مع راسك مرا فيها 70 عام 80 غتبغي ترتاح غتبغي تجبل. غادي نحاول نشوف لها شي بلاصه كي كالم ونرويها واحد لا ديستيناسيون كالم واحد لوطيل كالم اوتور ديال الغابه ونقول هاد المرا باغيه ترتاح. ايوا من قلبك جو دوا لي بوزي دي كيسيون. يمكن تكون فيها 70 عام وهي اون بون فيفونت اكثر منك ويمكن تكون ديكلاج ديالها سي جوست ان شيفر داكور. يمكن تكون باغيه تمشي للبلاصه اللي فيها الشطيح والريح وبلاصه اللي فيها عامره بالناس والبلاصه اللي فيها النشاط والبلاصه اللي elle va revivre la jeunesse ديالها ويمكن تبغي elle rencontre plus les jeunes qu'elle rencontre les gens à son âge. اذا اليوم ما غنحكمش عليها حيت جات عندي بلي شوفو غري ولا جات عندي بكلكو ريد بان اوجوردي elle veut un lieu calme. يمكن elle veut la perturbation اكثر من اللي انت عايش فيها. ما نحكمش عليها اليوم اللي جات عندي لابسه حوايج ان بو هذا ولا هضرتها ديكالي على ان elle peut pas acheter. غادي جو pose des questions et je laisse la personne s'exprimer وما يكون عندي دي شوز بريوري من الولا وما يكونش عندي من دماغي نبقى جالسه كنقول هذا 100% غيقول لي. من كتستبق الاحداث راه تو فا اتر دي فوا اورتي ا دي ريبونس لي كي فون تو بلوكي وغتبقى تقول مصابي تقطع الضو سلوكه ونغرق انا وما نبقاش هاز ديك التليفون. اون فو با كو تو اريف لا. اذا صح هادشي كله فيك وقول لي اليوم بانك tu veux être une personne انك tu es ambitieuse انك tu fais ton travail par amour انك tu sais poser les questions انك عندك l'art de l'écoute انك tu t'entraînes عندك la rapidité ولا réactivité يعني كتعطي قيمه للوقت وقيمه للانسان. dernièrement انا مشيت لون بانك باش نقضي واحد المصلحه والشيف داجونس تتهضر مع صاحبتها في التليفون elle m'a laissé attendre plus d'une quinzaine de minutes وحيت j'avais le besoin ديال ان بابي في لو مومون سلكت وبلعت لان ما نقدرش نقول لها شي حاجه. ولكن سوا سور كو اون اوتر فوا ما غيكونش عندي ديك الصبر اللي صبرت اون اوتر فوا ما غيكونش عندي كاع لونفي ندخل لديك البنك كاع جو بو شونجي كاريمون ديك لا بنك ديالي وما غنحيد فيهم ما غيحيروا فيا. اذا ملي كتحس بان ما كاينش الاستقبال ما كاينش الاهتمام راك تو ني با ان بون كوميرسيال. و ان بون كوميرسيال يكون عنده لو سورير ما تيفرقوش تو سكي بيرسونيل نخليه دو كوتي وسير اون بيرسون بروفيسيونيل تكون عندك لامبيسيون تكون كتمشي على انك tu veux tu centrer sur l'autre وانك كتبغي ترونكونطري لوط و avoir de la persévérance. الا كان فيك هادشي كله عارف راسك غدا غادي تكون ان بون كوميرسيال. ومنين نعطيك لي تكنيك دوفون نقول لك فوالا ان كليون دوفون توا راه سي با ان مونستر. ان كليون دوفون توا راه ماشي واحد الكتاب اللي غيبقى مسدود راه سي فري سي كتاب مسدود مي خصني نحلو ونعرف كي ندير نحلو. انا العدو ديالي هو مثلا نمشي اجونس ديال مثلا ديال الطوموبيلات وندخل ونقول له بغيت شي طوموبيله يقول لي اش حاب الخاطر بغيت شي طوموبيله واخا لا عندنا هادي وهادي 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 كيبقى يقول لك روح سيغتان مومون تنفخ لك دماغك وتتبان لك تخرج وما تعاوش تولي كاع. انا ساليت كاع الطوموبيله بان لي نشري بشكليت لان ضيق لي قلبي وما بقيتش حامله كاع نشري ديك لو برودوي اللي كنت عوال عليه. ولكن ان بون كوميرسيال هو اللي كيحسك اليوم بان لارجون اللي سي با اون ديبونس سي ان بلاسمون. كاين فرق ما بين ديبونس اي بلاسمون حيت ديغيا ان بلاسمون هي ان انفستيسمون هي ان غان.
يعني حطيت فلوسي انا استثمرتهم ربحت بهم، ماشي حطيت فلوسي اليوم بحال اللي خرجت مضيعت الفلوس. شحال واحد فينا كيسمعني اليوم كتحس براسك بحال كنقولوا حنا بلغه السوق تصيت، شريت شي حاجه ما عجبانيش، داروا عليا دو بريسينغ ولا بريسيون ولا ils m'ont mal orienté ولا ils m'ont arnaqué ولا سكيل مون دوني ماشي هو اللي كنت انا باغياه. علاش؟ لان لو كليون ماشي كاع لي كليون قاريين، ماشي كلهم فاهمين، ماشي كلهم فيجيلون، ماشي كلهم حالين عينيهم، ماشي كلهم ماشيين معاك بالكونتر اتاك. اذا اليوم باش كتربح الكليان ما كنربحش ان كليون، ما تنشوفش واحد، ما تنشوفش محمد دخل عندي ولصقت له ان برودوي وخرج، ولا في التليفون جي في اون فونت. كومون جي بو فير سيت فونت؟ هذا هو كيفاش جي كلوتوري ديك لابيل ديالي. واش جي كلوتوري وانا جو سونتي بان لو كليون الي ساتيسفي؟ واش جي انتوندو ا 100% لو وي دو كليون؟ واش الى بري سكي لا فولي؟ ولا هي زربت عليه باش ناخذ انا لا بريم لا فان دو مو في التالي غادي يرجع من بعد باغ اون ريكلاماسيون سيرفيس ريكلاماسيون، يكون عنده بلوس دو بيرسون اللي في سيرفيس كليونتيل. الا كان عندي سيرفيس ريكلاماسيون فيه بلوس دو ريكلاماسيون كو جني في الفيل داتونت ديال السيرفيس الكليونتيل، عرف بان لا فاي عند لي كوميرسيو، ماشي لازم يكون عند البرودوي. لان انت اليوم نزيدك حاجه باش تكون ان بون كوميرسيال، خصك تعرف لو برودوي ديالك، خصك تعرفو. سي فري كنعرف لي تكنيك دو فونت، انا اليوم يمكن نبيعك شي حاجه ما عارفاهاش، ولكن هذاك بور ان بون كوميرسيال باش ندير ان سيمولاسيون نعطيك لي غراند تكنيك باش يمكن لك تبيع اي حاجه وانت ما عارفش الحاجه منين كومبوزيها. ولكن الا كنتي عارف الحاجه وزدتك على التكنيك راك غادي تمشي او توب. نعطيك مثال، وكاين بزاف اللي بغى هادشي غيتبعني في لا فيديو اللي من مور هادي. باغ اكزومبل كاين واحد لا ميثود اللي معروفه في لي سون دابيل، معروفه عند الناس كلهم، كاين بزاف، كاين لي ميثود اريك سانكاس، كاين بزاف. حنا ناخذ بعدا هي لا ميثود اللي هي لا ميثود سانكاس. باغ اكزومبل هاديك سي اون ميثود اون بار با سور لو برودوي، اون بار سور لا بسيكولوجي ديال لاشا، لي مو لا بسيكولوجي داشا عند لو كليون. نعطيك مثال، كاين فرق ما بين غادي نبيع لك هاد لو فلوريسون وغادي نقول لك لي بارتيكولاريتي ديالو. باغ اكزومبل نقول لك ها هو دا بالصفر والنوار، ها هو فيه دو لانكر، هذيك لانكر شحال فيه لا كونسونطراسيون، ها لا دوري ديالو، ها كومبيان يكوت، ولا نعطيك لي تكنيك ديالو، لي بارتيكولاريتي ديالو، شحال فيه من مداد، شحال فيه من بون بزاف ديال هذاك. خصو يكون عندي واحد لا فيش تكنيك ديال هاد لو برودوي اللي كنحفظها وتنفهمها وتنولي بحال بيروكي كنعودها. لان يمكن انا عمري ما عرفت بحال كيبيعوا التليفون، ما عمرو ما عرفش مثلا السامسونج اس 10 شنو فيه، ولكن ملي كنعطيك لي ديتاي تنولي نهضر واش فيه دوبل كاميرا ولا لا، لا غام ها الجيجا هادي، تنولي نهضر معاك بدي تيرم تكنيك ديال ان تكنيسيان كي سي كوني بيان. Un commercial, c'est plus qu'un technicien. Il doit connaître son produit. Mais هو مهم يكون تعرف لو برودوي، ولكن إذا كان تعرف لار ولي تكنيك دو فونت غيولي يبيع البرودوي هو ما شايفوش. مي من الأحسن أنه يكون اليوم تعرف لو برودوي، لأن تتولي عندك واحد لا كريديبيليتي. ملي كنسولك ما كتفتفش، لأن لو كليون il peut foncer avec toi, il peut te demander des questions techniques. إذا كانوا des questions profondément techniques يمكن لي orienter vers un autre service، ولكن على الأقل نكون أنا درت بزاف د الحوايج اللي هو ننتظرهم او ما ننتظرهمش. نرجعوا لديك لا ميثود سانكاس اللي هضرنا عليها. هو هاد سانكاس ماشي شي سميه جو نسي با ان فيرب ولا ان نون ولا ان ديتيرمينو ولا شي حاجه اللي كلمه عندها واحد المعنى، لا هما سي دي زينيسيال ديال واحد لي مو اللي كنجمعوهم تنقولوا كيقول سانكاس اي اوتر. سا فو دير هنا كنشوفوا كنمشيو على لو كليون اي نون با على لو برودوي. هنا تيهمونا لي كيسيون découverte. لأن quand je pose des questions, c'est pour découvrir. Et quand je découvre, خصني نحط un argumentaire عندي مزيان باش يمكن لي ندير une proposition commerciale. سواء جيت عندك غنقنعك، سواء في التليفون غنقنعك، حتى لما شريتي كتحس بأن في فرصة ومناسبة يمكن لك تعيط منك لراسك هادشي إلا ما كنتش إتابليت معاك واحد لو رونديفو اللي يا إما غنجي عندك يا إما يجي عندك كالكان دوت يا إما ندير ان رابيل بيرسو. شنو معنات هاد لي ميثود ديال اللي كنمشي على لي فاكتور ستيمولون بسيكولوجيك ديال لو كليون؟ يعني كنشوف الكليان كيف كل تيب دو كليون جي او بو دو فيل. هنا هو باش نرجعوا parmi les points اللي هضرت لكم عليهم، قلت لكم على لو كيسيونمون. لي كيسيون ils sont très importantes. ملي كنسولوا باغ اكزومبل على مثلا ان برودوي سيميلار يشري من عندي التليفون،
خصني نسولو على التليفون اللي عنده كي داير، هادشي ما عنده الطوموبيله، واش عنده الطوموبيله ولا ما عندوش. ديجا الا كانت باغ اكزومبل شي واحد جا شي عندي الطوموبيله وانا كنسولو مسيو جو بو سافوار كيل تيب دو فواتور vous avez ولا اسكو vous avez une voiture déjà cette voiture sera une seconde voiture ou là c'est votre voiture الاولى ولا je ne sais pas est-ce que vous l'avez pas carrément. اذا غتسولو واش عنده الطوموبيله ولا ما عندوش، ولا كانت عنده واش هاد لا فواتور اللي باغيها اليوم واش. Alors, نرجعوا لهاد لي ميثود اللي كاينين. هو غناخذوا باغ اكزومبل لا ميثود سون كاس. هاد لا ميثود سون كاس الا قلتيها لشي حد كلشي يقول لك وي جو لا كوني تري بيان، راه سمعنا عليها خدمناها في سون دابيل، ولكن مانون لا غروند كيسيون اسكو vous appliquez ça. Est-ce que ça t'arrive بانك تيوتيليزي هاد لا ميثود، وشنو هي النتيجه اللي خرجتي بها؟ واش قدرتي تكونفيرتي ديك لو بروسبي اون كليون، ولا سي اون ميثود كو تو لا كوني وقع عندك في التيغوار اي اون ايدي عندك في لاتيت اي تو لا ريسور جامي. اذا سي تو كوني واحد لا ميثود اي تو لابليك با، اذا ما تقولش بانك تو لا كوني فو ميو دير كو جو لا كوني با. داكور. اذا نرجعوا لا ميثود سون كاس pour les gens qui l'appliquent pas, qui la connaissent ne l'appliquent pas, et pour les gens qui ne la connaissent même pas. C'est une méthode اللي ما كتمشيش على le produit, تتمشي على les facteurs stimulants d'achat عند le client. S هي كاينه S la sécurité, O l'orgueil, C le confort, A l'argent et S la sympathie. تتشوف كتبوزي دي كيسيون باش مهمين ليك لي كيسيون ديكوفيرت، كتشوف من ديك اترافير ديك لي كيسيون كيل تيب دو كليون عندك devant toi. نعطيها لك باكزومبل باش تعرف كومون يوتيليزي هاد لا ميثود سون كاس. Par exemple, كتمشي pour شي واحد جا عندك pour acheter une voiture, d'accord, où tu as posé des questions. Tu vas lui poser par exemple quel type de voiture préférez-vous, باش تعطي une question pour qu'elle puisse s'exprimer. تيقول لك par exemple هو انا je veux هاد la voiture بغيتها تكون spacieuse، بغيتها لان نو سون باغ اكزومبل 6 بيرسون في لا ميزون، بغينا نحسو بان بو ديسباس، ما بغيناش لي زانفو يجلسو سيري، بغيت تكون اون فواتور جو نسي با بريك كبيره اي تو. Dans ce cas, في ديك l'expression اللي ديك لو كليون il est en train de s'exprimer، راه قال لك واحد l'élément fondamental اللي خصك تبازي عليه. C'est une personne qui veut le confort، هو لو سي اللي كاينه في سون كاس. كاين السي ça veut dire le confort، يعني en aucun cas ديك لو كليون ما هضرك على لو بري، en aucun cas ما هضرك على لا سيكوريتي، en aucun cas ما بالك بان سي اون بيرسون اورغيوز بغا اون فواتور سبيسيال. اذا هضرك على لو كونفور. مني هو بين لك بانه il veut une voiture de confort، اذا l'argumentaire ديالك خصو يكون بازي على لو كونفور. فوالا tu vas lui chercher une voiture بديك لي كاركتيرستيك اللي بغا، وفي l'argumentaire ديالك غتقول فوالا هادي كتصلح لستة الناس ومازال عندك جوج ديال البلايص غابطه بالملون، هادي الي سباسيوز، هادي الكفر ديالها واسع، هادي لا جلستي ما غتقص الكابيك بعد ليك اون بيرسون طويل ما يقيسش السياج، هادي لو طوا ديالها عالي، هادي لي فيتر ديالها ايسون الكتريك كبار وهادي. اذا كتحاول تبين له تو سكي اون ريلاسيون افيك لو كونفور. الا قال لك باغ اكزومبل انا جو فو اون فواتور جو ديباس با 100000 درهم، 10 ديال المليون، بغيت اون فواتور ايكونوميك، بغيت اون فواتور كي نو كونسوم با بزاف ديال الديازل، بغيت اون فواتور اللي منين نبيعها نقدر نربح فلوسها جو نو بير با. اذا هذا سي اون بيرسون اللي كيهضر ويعاود على لارجون. اذا هذا ما هضركش على لو كونفور، ما هضركش على لا سيكوريتي، ما هضركش على لورغوي، سي اون بيرسون ارجون. اون بيرسون ارجون خصك لارغيمونتير ديالك يكون مبازي على لارجون. اذا باش مهم يكون عندك اللي هضرنا في الاول على لو كيستيونمون اي ليكوت. الا سالتيه مزيان وسمعتيش كيقول غتعرف كاين تيب دو كليون ديفون توا. اذا في لارغيمونتير ديالك ولو انك مبريزونتي له كاع ديك لا فواتور وحده اللي كاينه راها براسها كبيره، تتهضر له على انها كتعطيه لي بوين اللي هو باغيهم. كتقول فوالا هاد لا فواتور اللي ايكونوميك، غتمشي بها من فاس للدار البيضاء وترجع من الدار البيضاء غادي جاي ب 100 درهم د المازوت ما كتاكلش. هاد لا فواتور راه تبيعها دوز بها 5 سنين طيح فيها مثلا 10000 درهم. هاد لا
فواتور ما تشوفش الميكانيسيان على 13 عام. هاد لا فواتور لي بياس ديالها اي سون با شير وموجودين ا غوغو. هاد لا فواتور رابور كاليتي بري شحال هادي كانت مثلا ب 200,000 درهم ودابا داكو لا بروموسيون فيو بان لي بياس ديالها مونطين في المغرب راهو تطيح رخيصه. ما شحال هادي كنا كنجيبوها ديريكت من المانيا تناكلوها بالدق وكانت تاخذها غاليه. بعدا لي بياس مزيانين ولكن كتلعب له على لي بوين اللي فيهم ارجون، تيبقى يحس بان فلوسو حطهم ان بلاسمون ان انفستيسمون وبانه رابح وبانه ما مصيدش في قضيه الفلوس. الا كان عندك شي كليان باغ اكزومبل تيجي عندك تيقول لك انا بغيت شي مازيراتي شي فواتور ما تكونش دايره منها جوج هنايا في المدينه، نكون بوحدي انا وفلان ونكون شي فواتور كلاس، انا عندي ديجا لي فواتور ولكن انا مولوع بلي فواتور. هذا غتقول له هذه فواتور ما كتكونسوميش، هذا غتقول له هذه فواتور واسعه، هذا غادي تقول له لا فواتور فيها سيستيم جو نسي با فيها لي زيرباغ. هذا ما تهضروش على هادشي لان اونو كان كما هضرت على السيكوريتي، اونو كان ما جبد لك الفلوس، اونو كان ما جبد لك لو كونفور. هذا باين ان كليون اللي هو اورغوي، تيبغي راسو كيبغي من حقه عنده فلوسو، تيبغي يضخم راسو، تيبغي يدير لا بارتيكولاريتي، يعني il veut rouler في اون فواتور اللي يكون اونيك. فكنشوف له شي فواتور سيري ليميتي وكنعطيه هنايا لا ريفيرونس، كنقول له انت والحاج فلان فلاني عندنا فاس بوحدك اللي كدوروا بهم، انت ومول المصنع كذا كذا شي بوحدك اللي تدوروا بهم. اذا كنعطي اون ريفيرونس انت اون اوتر بيرسون، يمكن ديك لا بيرسون لوطر بعيد عليه في لا كلاس سوسيال ومني يعني بحال طلعوا عنده رابيدمون بديك pour satisfaire ديك l'orgueil ديالو il va prendre parce que هو il va se sentir بان il a gagné en orgueil. الا كان عندك باغ اكزومبل امراه جات عندك قالت لك انا بغيت اون فواتور لي زيرباغ يكونوا لي رو انتي ديراباج، بغيت سي فولون اسيستي، منين رجع اللور ترجع بوحدها، يكون شي واحد جاي يتفراني بوحدها، نبغي لي فيتر الكتريك الدراكي ما يحلوهمش، نبغي البيبان ما يتحلوش لا فيرميتور سونتراليزي. دون سو كا من الصباح وهي كتهضرك علاش هضرت لك على الفلوس، هضرت لك على لو كونفور، هضرت لك على لورغاي، هضرت لك على السيكوريتي. هذه بغات الامان، اذا من كيكون سيكوريتي يعني كاين لو ريسك، اذا هنا كتبين لها بان هي موان دو ريسك اي بلوس دو سيكوريتي. هاد الطوموبيله فيها لي فيت كتزيدها شي حوايج اللي التكنيك نتا عارفهم هي ما عارفاهمش، يمكن ما تحتاجهمش، ولكن تتبين لها القيمه ديالو اون كا دو ريسك. كتحط لها لو ريسك قبالتها كبير باش كتخلع، كتبدا تبان لها لا سيكوريتي سي بروندر هذيك لا فواتور اي نون با اون اوتر فواتور. داكور، اذا حنا يفو توجور بونسي بهذا هذا هذه لا ميثود سون كاس. بزاف تيقول لك لا تنعرفوا كتعرفها سيدي مي تو لابليك با اي تو لابليك جامي. هاد لا ميثود سون كاس خصك تحطها قبالتك في بوستيت وتعلقها قبالتك في البيرو وتقول فوالا هذه جو في لابليكي اوجوردي، سي اون ميثود اللي غادي نبدا نستعملها وغادي نديرها قبالتي دائما. تحط كلكو ميثود قبالتك باش ملي تجي تريتي لوبجيك تريتي مع الكليان تقول فوالا هاد لا ميثود جو في لابليكي. كاينه اون اوتر ميثود اللي هي لا ميثود سي ا بي بي، لا ميثود كاب، يعني الكاركتيرستيك اي افونتاج بينيفيس او بروف. يا اما كتمشي كاريمون كتقول كاركتيرستيك افونتاج بروف ولا كاركتيرستيك افونتاج بينيفيس بروف. هاد لا ميثود كاركتيرستيك افونتاج بروف كتمشي عند الكليان وكتهضر معاه. هنا ما كتمشيش على لي فاكتور موتيفون ستيمولون داشا بسيكولوجيك بحال اللي درنا على لا ميثود سون كاس. هنا كتمشي باغ اكزومبل ديريكتومون كتهضر على لي كاركتيرستيك ديال لو برودوي. هاد البرودوي شنو فيهم المؤهلات ديالهم المقومات ديالهم، ها لي زافونتاج ديالهم. الا شريتي هاد البرودوي ها شنو غتستافد، ها لي زافونتاج ديالهم وها البينيفيس اللي غادي تربح معانا ملي غتاخذ هاد الطوموبيله، شنو غتربح وشنو غتقتصد وشنو غدير. وها لا بروف نعطي اون سيمولاسيون. باغ اكزومبل هاد لا ميثود سي ا بي بي، مثلا نقولوا قرايه اون لين. انا مثلا تندير لا فورماسيون اون لين وبغيت ندير الاي ليرنين، بغيت ندير هاد لا ميثود ونبينها للكليان ديالي. تنقول له فوالا الكاركتيرستيك هو انك تقرا 100% اون لين، تنحل لك لي باج كنعطيه لي تروك لي كاركتيرستيك الخدمه. لافونتاج انك tu gagnes en temps, tu te déplaces pas. L'avantage de il n'y a aucun déplacement, aucun risque, et tu peux poser autant de questions. La personne elle est en ligne, ليك بوحدك ما كاينش بزاف الناس معاك. اذا ها لي زافونتاج. البينيفيس tu gagnes en temps، ما خسرتي وقت ما والو.
tu gagnes en efficacité et tu gagnes en argent. هنا تنقولوا la preuve من بعد تمشي له B la preuve. Voilà, je vais faire une simulation. Par exemple بغيتي نقول كي تكليكي في هاد لاباج ترجع لهادي comment faire capture écran, comment faire comme ça. إذا هذه هي c'est la méthode. كاين des fois tu as des clients où tu es censé faire les deux en même temps. تتمشي له la méthode sans casse مع la méthode CAP. Tu lis les deux. Tu lis les deux. يعني tu vas lier les deux. يعني كتعرف شنو هما quel type de client عندك. واش un client argent ولا confort ولا sécurité ولا نسينا واحد le point S هو sympathie. كاين des clients un client sympathique كيعشق انه ظريف ولا لان لو كوميرسيال ديالو ظريف. هذاك il faut pas en abuser. dans ce cas الا جمعتي هذه اللي فيها الكاب CABP مع 100 كاس وجمعتيهم ça veut dire كتشوف لي فاكتور موتيفون ستيمولون داشا عند لو كليون داكور وكتعرفوا كل تيب دو كليون عندك او بو دو فيل ولا كل تيب دو كليون فيزيك قبالتك وفي نفس الوقت عرفتوا مثلا ان كليون ارجون ديك الساعه عرفتوا شديتوا بين يديا من لا كيسيون بان ان كليون ارجون يعني باغي ما بغيش يخسرك بزاف باغي يستثمر باغي يربح ما تبغيش يتصيد في الثمن ما يبغيش يلقى قل وبغى يلقى بان نفوكساو مناسبه اوبورتونيتي كنلصقوا معاها لا ميثود اللي هي CABP يعني كنهضروا على لي كاركتيرستيك كنهضروا على لي زافونتاج كنهضروا على لي بينيفيس وكنعطيه لا بروف سي جويندر l'utile à l'agréable. Je mixe les deux et هادي ça marche très très bien. خصك توليت واحد الدرجه ان ملي كدير هاد لي تكنيك دو فونت يفو كابتي لانتيغي ديال لانترلوكوتور ديالك. الا كان او بو دو فيل راك تجلب الاهتمام ديالو كيبقى معاك الماكسيموم بوسيبل ولا كان قبالتك تيكون مشتاق يسولك وتيكون مرتاح ولو تبقى معاك اكثر من ساعه ما حاش بالوقت لان بالنسبه له كيستافد. يفو غاني دو لا تاي سور لانترلوكوتور تبدا تكبر قبالته تتحس بانك انت ربحتي كتغان دي بوين عليه ان سارتان بوين باش ولكن ماشي بميشونستي بالعكس او كونترير يعني كتغاني دي بوين في الثقه داكور. كاينه واحد لا ميثود اخرى اللي هي كنقريوها بزاف سي لا ميثود سيمكا يعني اس سي لا سيتوياسيون الاي سي ليدي الام سي الميكانيزم الأ سي لافونتاج و سي هي لا كونكلوزيون. يعني كتمشي الا ما ديتيش هاد لي ميثود كتمشي لا ميثود سيمكا يعني كتقول له فوالا لا سيتوياسيون ديالك الحاله ديالك هي هادي. Tu as une voiture les citadines alors انتينا كدير ديبلاسمون داكور كدير النافيت دائما. tu as une voiture بليسانس alors انت كضرب مثلا فاس طنجه علين كل نهار يعني خصك المازوت عندك لو ريسك هذا الروايد الرقاق هادو كتعطيه دي شوز. اذا كتو لو مي دون سيتوياسيون وديك لا سيتوياسيون كتحاول تبين له بانه ان سيتوياسيون اللي كتبين له فيها لو ريسك اللي فيها الخطر اللي فيها المشكل وبان انت اليوم جايب له لا سوليوشن بويت سوفتاج. شنو هي البويت سوفتاج اليوم اللي راك جايبه هي هذاك لا سوليوشن ديالك هو ديك البرودوي ديالك. ليدي انك باش ما تبقاش في ديك لا سيتوياسيون ديليكات اللي فيها ليدي هي c'est de prendre notre produit comment كنعطيك الميكانيزم ديال هذا البرودوي comment ça marche si tu prends هذا ها شنو فيه ها شنو كنديروا ها علاش كتصلح على كنحد الان ما كنهضرش على لي زافونتاج كنهضر غير على الميكانيزم comment ça marche et par la suite عاد تنقول له voilà les avantages en prenant ces produits. pour la conclusion je dois conclure voilà ها la situation ديالك ها المشكل اللي كنتي فيه. l'idée c'est de prendre le produit ها comment ça marche le produit ها ce que tu gagnes en efficacité par le produit. pour la conclusion ها le produit c'est en fait une bouée de sauvetage pour toi. et donc que ça soit la méthode sans casse ou la méthode SIMCA ou la méthode CABP ce sont des méthodes اللي تنعرفوا بهم par exemple le client comment il est وتنحاولوا نتعاملوا معاه وتنutiliser l'une des méthodes pas toutes les méthodes. à chaque fois je change de méthode باش كنحاول نابليكيهم. كاينه اون ميثود اللي هي ديسك. هذه واحد لا ميثود خص يكون واحد انتيليجون باش يعرفها ويخدم عليها مزيان. هي واحد لا ميثود اللي كومون ديراج هاد دي هي واش لا بيرسون تتهضر على دومينون ولا انفلوون ولا انه عنده لا ستابيليتي ولا لو كونفورم. ça veut dire يعني الكان اون كونفورميتي. يعني هنا كتشوف كل تيب دو كليون tu as devant toi. حيت هنا كنشوف بحال مثلا لي كولور كي دي دومينون
c'est le rouge. Qui dit influent, c'est le jaune. Qui dit conforme, c'est le bleu. Et qui dit stabilité, c'est le vert. Et هنا تنشوفوا des clients qui sont à l'aise avec la communication et des clients qui sont pas à l'aise avec la communication. كناخذوا deux axes. هنا كاينين les bleus et les verts. وعاوتاني كنشوف les autres clients qui sont les rouges et les jaunes. Pour les rouges et les jaunes, c'est des clients اللي هما ساهلين في لا كومونيكاسيون، تيهضروا مزيان، ما عندهم حتى شي مشكل، اللي تيعبروا على نفسهم، ils n'ont pas de blocage de communication. Par contre هادوك لي بلو اي لي فير اللي عندهم اون بوزيسيون دو روتري صعيب باش تخرج منهم الكلمه وما تيقدروش يشوفوا لا كومونيكي، ما يقدروش يكومونيكي. اذا عطيتك اليوم كلكو ميثود اللي هما هاد لي ميثود كو سا سوا لا ميثود سونتاس، لا ميثود ديسك، les simca et les autres. هاد لي ميثود si tu appliques l'une des méthodes, sois sûr que tu vas gagner en efficacité, d'accord, devant le client. Le plus important, c'est pas de connaître les méthodes. Le plus important aujourd'hui, c'est de les connaître, d'accord, et les appliquer. Est-ce que tu les appliques? Le questionnement est important. Quand tu poses des questions, la finalité derrière, il y a un argumentaire, il y a le discours d'hier, comment tu vas le mener. Il y a des cartes à تخرجهم. Le plus tu poses des questions, il te donne des réponses, وانت تتوجه له. ولكن خصنا نعرف une question. في الأول كان دابا بغيت utiliser la méthode sans casque، نحاول نشوف quel type de client عندي. لا بغيت utiliser la méthode disque، تنشوف le profil du client, il est dominant ou influent, je peux influencer facilement ou je peux le dominer facilement, ou il est stable, il est confortable, il est à l'aise. إذا كنحاول نشوف quel type de client j'ai devant moi. إذا ملي كنحاول utiliser هاد les méthodes ندير واحد le discours bien ficelé où je dois les appliquer. كنتمنى يكونوا هاد لي ميثود وهاد التفسير من الاول حتى التالي راقكم، ولا عندكم دي كيسيون حطوهم ليا، داكور، اي جو سوي لا بور ريبوندر. الا عندكم دوطخ ايدي دوطخ تيم نهضروا عليه، كو سا سوا في الماركتينغ في الكوميرس ou bien en général, il faut juste me poser et me proposer. Ou si ça répond à ce que je connais, à ce que j'ai travaillé dans ma vie, Rani, je suis open, je peux vous donner le maximum. Je vous aime très fort. En retour, نتمنىكم تابوناو، نتمنىكم تبارطاجوا مع الناس اللي هاد لا فيديو il risque de les toucher، ونتمنىكم ديروا لي لايك و لي كومونتير. Je vous aime, Madame Al Araqi qui est toujours avec vous. Au revoir.